انا هون عامل reverse. ايه بترجع هون هون. اطلع لفوق. لا ارجع هون، هديك العربة اللي عملتها هلا قبل. اكيد جواب، فيك تجربها جواب بس يعني. يلا حس بده بادات اكثر. صح. عرفت يعني عدلي ها؟ كل ال track تحمل pads اكثر. هون تحديدا يعني شوف بشيل خاطر معك بشي بيانو، بس بغض النظر اذا بيانو وصوتك. ايه بغض النظر اذا مش هذا هو الكلام. ليلي يا ليلي. okay. وانت اجيت بعدها سولو ريحت. وقت تبلش البنت ماشيين معها فينا نعمل اللي بدنا اياه، يعني انا ما بحس مقيدين ب style خيي، انت مقيد بهوية، بس هوية منا style. برياحة bro بتعمل اللي بدك اياه يعني. انا حكتب. انا حكتب. كثير منطقية حاسة انا. رح ضلني اقول لك رح جربها رح جربها رح جربها لكن انت نسيتها. نسيت موضوع.